وانت اللي ساكن عقلي، وانت اللي على طول افكر بيك، وانت اللي اتمنى اعيش كل عمري وياك، اعيش جنبك. انت غالي وانت عزيز حقيقة، وانت اغلى من هاي العيون. مو الله سبحانه وتعالى قال اذا ابتلي المؤمن بحبيبته العين ويصبر انطي الجنة، يعني العين حبيبة. ومن اقول لك انت حبيبي يعني انت اغلى من عيني. فدوى رحت لك يا الحب، بالقلب غيرك ما يطوب، هو انت اللي محل العمر، هو انت اللي اسمك عمري يا عيوني هاي وهاي وانت.